السلام عليكم، كيف الحال أصدقائي الأعزاء؟ سوف نكمل حديثنا عن الرواية في طنجة بعد محمد شكري. وسوف نخصص هذه الحلقة باقتضاب للحديث عن طنجة في الفترة الدولية. كما تعلمون بأن طنجة كانت تحت الحكم الدولي ما بين سنة 1923 و 1956، وقد تم التوقيع على هذه الاتفاقية في باريس بين فرنسا وإسبانيا والإنجليز، آه، لكي تكون هذه المنطقة منطقة دولية. سوف نتكلم عن عن نظام طنجة الدولي في الحلقة المقبلة إن شاء الله. ما يهمنا الآن هو التوافد. عندما دخلت طنجة في النظام الدولي، عفوا في نظامها الدولي، استقطبت الكثير من الوفود ومن كثير من الأجانب للإقامة في طنجة. ولكي نحدد بالضبط مدى استقطاب طنجة لهذه الوفود، لابد أن نعتمد على أحد المراجع التي تؤرخ لهذا التوافد بالضبط. اخترت لكم مقال للأستاذ الكبير والمؤرخ الطنجاوي الجليل الأستاذ محمد أقلعي رحمه الله، والذي كتب مقالا نشر في كتاب الأستاذ المؤرخ محمد داود، نشر في كتابه المعنون بمنطقة طنجة. هذا المقال موجود كذلك حاليا في كتاب الصديق المؤرخ العزيز الصديق الطنجاوي الدكتور رشيد العفاقي في كتابه أوراق من طنجة الجزء الثاني. موجود هذا المقال كذلك للأستاذ محمد أقلعي، الذي جرد فيه باختصار تاريخ طنجة منذ في الأساطير وفي القصص القديمة حتى إلى الفترة الدولية، وبإيجاز في هذا المقال الموجود حاليا في الكتاب رشيد العفاقي. اسمحوا لي، أنا هناك أعاني بعض الشيء من النسيان بذاكرة الأرقام وذاكرة الأسماء، لذلك سوف أعتمد على جرد العدد الوافدين إلى طنجة حتى صدور من فترة أو من بداية العهد الدولي حتى صدور هذا المقال الذي صدر سنة 1933، مقال محمد أقلعي. سوف أسرد عليكم أرقام هؤلاء الأجانب، بالإضافة إلى المسلمين واليهود الذين كانوا من السكان المحليين لمدينة طنجة. سوف نذكر عدد السكان إجمالا، ثم عدد المقيمين الأصليين، ثم عدد الوافدين من كل بلد أو من كل جنس. أولا سوف نبدأ بأن عدد السكان في سنة 1933 في طنجة كان 69881 نسمة. بالنسبة لغير المسلمين نجد اليهود، عدد اليهود في طنجة 5356، الإسبان 8159، الفرنسيون 1553، الإنجليز 515، الإيطاليون 413، البرتغاليون 253، السويسريون 53، الروسيون 30، البلجيكيون 25، الأمريكيون 18، السويديون 18، الهولنديون 12،
أجناس أخرى، 41 أجناس أخرى. طبعا هؤلاء الوافدين على طنجة من الأجانب الوافدين على طنجة، طبعا هذا العدد قد تضاعف بعد اندلاع الحرب العالمية الثانية سنة 1933، والتي امتدت كما هو معروف حتى سنة 1945. عدد هؤلاء الأجانب تضاعف في مدينة طنجة أضعافا كثيرة. ما يهمنا نحن في جرد هذه الأرقام هو أن هؤلاء الأجانب عندما قدموا إلى طنجة حملوا معهم أو استقدموا معهم ثقافاتهم وفنونهم وآدابهم وعاداتهم، فأسسوا المسارح وأسسوا النوادي الثقافية والأدبية إلى آخره. ومن بين ما حملوا إلى طنجة حملوا فن الرواية، ولعل أشهر جماعة سكنت طنجة في عهد الفترة الدولية والتي كانت تعتبر رائدة في مجال الأدب هي ما يسمى بالجيل المتعب الأمريكي، الذي حمل معه فنا الكثير من الفنون الإبداعية في مجال الأدب، والتي كانت تنحى منحا خاصا في الكتابة والإبداع. هذا الجيل المتعب هو ما سوف نتحدث عنه بتفصيل في حلقات أو الحلقة ما بعد المقبلة. شكرا وإلى اللقاء.